ربك ما أمرت تضرعا فلئن رددت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا صباح الهنا، يا صباح الفل، يا صباح الورد على عيونكم. النهاردة ان شاء الله كده هنحضر مع بعض روتين خفيف من اول ما صحينا الصبح لحد وقت الغدا، واتغدينا وغسلنا المواعين وشطبنا المطبخ. بس اهم حاجة تكملوا الفيديو للاخر عشان في تفاصيل كتيرة، وفي حاجة حصلت لي في الفيديو ده انا مش هقدر اقول غير ان الحمد لله ان هي جت على قد كده. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، وده انذار ليا ان الواحد ياخد باله بعد كده. الحمد لله. طبعا انتوا شايفين انا بعمل ايه، انا كنت بغسل في الغسالة العادية. طيب فين غسالتك يا غدود اللي هي الفول اوتوماتيك، راحت فين؟ هقول لكم قدر الله ما شاء فعل، الغسالة في ذمة الله يا جماعة راحت، والله العظيم انا زعلانة عليها جدا لانها كانت بصراحة مريحاني. بس الحمد لله هي جت قبل يوم الوقفة كده بيوم. كانت المية ضعيفة عندنا زي ما قلت لكم قبل كده، فهي تقريبا وهي المية ضعيفة كانت بتشد، فالكهرباء بتاعتها فضلت تتك تك كتير، يعني انا خفت قلت هتفرقع ولا هيحصل لها حاجة. فقفلناها، ومن ساعتها انا مش قادرة اشغلها. اتصلنا بالراجل بتاع الصيانة بتاعة الغسالات عشان يجي يصلحها. ساعتها قال لي مش هيقدر غير بعد العيد. طيب جينا بعد العيد، ابو العيال طبعا نزل شغل، فمش هينفع، لازم يأجز او يكون قاعد عشان يجي الراجل. فانا دلوقتي قلت خلاص، اعمل ايه، اشغل الغسالة العادية لحد ما ربنا ييسر كده، ويكون في يوم ويقعد فيه ونجيب الراجل يصلح لنا الغسالة. شاء القدر، طلعت الغسالة بتاعتي العادية، جيت اشغلها. اول حاجة السير وقع بتاعها، قعدت شوية لحد ما عملتها، وبعد كده وقع تاني، فضيت الغسالة. فاللهم صل على حضرة النبي، اضطرينا جبنا مفتاح كده ورفعنا الموتور لفوق شوية، واشتغلت معايا والحمد لله. حاطة والتانية زي الفل. بعد كده ببص بحط ايدي كده على الغسالة، كهربت. بقولكوش في اللحظة دي الواحد راح فين وجه. بس الحمد لله، يعني ده نصيب وقدر الله ما شاء فعل، والحمد لله ان هي جت على قد كده، ربنا نجاني. عشان برضه اخلي بالي من الحاجة دي ما تحصلش بعد كده. بس يعني شغلت الغسالة، بقيت تحط الحطة بتاعتي، ولما اجي اطلعها اطفي الغسالة من الفيشة. تمام، واستمرت كده لحد ما خلصت الغسيل بتاعي، ولحد ما نشوف بقى هنعمل ايه. هفضل على كده في الغسالة العادية، ولا ربنا ييسر ان شاء الله واصلح الغسالة بتاعتي الفلوتوماتيك. يا رب ادعوا لي يا بنات، ما تجيبش يعني مبلغ كبير وهي بتتصلح، ادعوا لي ربنا ييسر وتكون الغسالة سعرها كويس. بس المهم بقى، وانا بغسل كده وبعد ما خلصت الغسيل بتاعي، دخلت على الاوض بتاعتنا. قلت يعني ايه، بما ان بغسل وكده والدنيا اتملت ميه، فقلت لا اوضب الاوض بتاعه العيال. دخلت على عدة العيال الاول، مسكتها روقتها الحمد لله، وشلت الفرش بتاعها وحطيته برضه عشان يتغسل، وكنستها كده ونضفتها حلو، وبعد كده مسحتها وفرشتها زي ما انتوا شفتوا. انا ايه من ساعه العيد برضه طبعا ايدنا بقت خفيفه، يعني ما عملتش فيها روتين زي العيد كده وشلتها من فوق لتحت. لا، كنت يا دوب بنضف الفرش بتاعهم وبرجع احطه تاني. بس لكن قلت لا، اليوم ده بقى ايه، كان في حته نشاط الحمد لله، حته نشاط حلوه. شلت الفرش كله وغسلت لهم الحفاظات اللي هي زي الحفاظه دي بتاعه السرير الكبير، وبعد ما نشفت رجعتها لهم تاني، فرشتها وفرشت لهم الفرش بتاعهم وزي الفل. وهنا برضو جيت في الاوضه الكبيره زي ما انتوا شايفين، كنت غاسله برضو الحافظ بتاع المرتبه وغسلته، وبعد ما نشف رجعت ايه حطيته تاني كده وفرشت ملاية نظيفة، وخليت اوضة زي الفل، والاوض بقت زي الفل. وكانت فاضلة عندي الصالة، وطبعا الحمام والمطبخ اللي هما ايه فيهم شوية مية. فانا ايه خلصت الغسيل كده والحمد لله تمت بنجاح المهمة، وخلصت الغسيل والدنيا بقت تمام. شلت الغسالة بتاعتي ومسحت الصالة وروقتها، ودخلت بعد كده على ايه على المطبخ عشان نشوف الاكل ونشوف الغدا، عشان كان خلاص وقت الغدا يعني هيفوت. فدخلت على المطبخ كده، كنت مطلعه حته لحمه، كل سنه وانتم طيبين، من لحمه العيد يعني الحمد لله. طلعتها، كنت حاطه الميه تغلي، حطيت في الشوربه بتاعتها طماطم ورق لورا، وكان عندي حبهان وفلفل اسود حصى. وابتديت في الغدا، سبتها كده لحد ما اللحمه استوت، ورحت كملت بقى نشير الغسيل. ورجعت تاني لقيتها ايه طلعت شوربه حلوه، قلت ابتدي ايه، كانت خلاص حوالي الساعه 4 تقريبا. فقلت ابتدي في الغدا بقى. عملت شويه فاصوليا وشويه لا لوبيا يا ربي، لوبيا. وعملت شويه رز بالشعريه بس كنت الاول حاطه الرز، عملتها ايه، هتشوفوا يعني دلوقتي هتشوفوا انا عملت ايه الرز.
انا هقول لكم اول بخطوه انا عملت كده ايه. جبت الحله بتاعتي، جهزت بصلايه حلوه حمرتها زي ما وريتكم كده، وبعد كده نزلت بالصلصه بتاعتي كنت مفرزناها ايام ما كانت الطماطم رخيصه يعني، وهي رجعت رخصت تقريبا دلوقتي. بس بعد ما حطيت الطماطم هسيبهم يغلوا واحط معلقتين شوربه كبار كده، كبشتين كده زي ما انتم شايفين. الشوربه كانت يعني بيتعمل الطعم حلو. فحطيت في الحله وسبتهم يغلوا، وبعد كده ابتديت في الرز. قبل ما ابتدي في الرز كنت غاسله اللوبيا بتاعتي وحطها على النار عشان تغلي، عشان عبال ما كانت تستوي التسبيكه تكون اللوبيا بتاعتي استوت. تمام يا بنات، انتوا معايا لحد هنا؟ ولو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش لايك واشتراك لاختكم وبالله عليكم، عشان الفيديو يوصل لعدد كبير، لان انتوا لما بتحطوش لايك وبتتفرجوا وما تحطوش لايك ولا حتى مشاركه الفيديو بتاعي بيموت. فبالله عليكم بالله عليكم يا حبايبي حطوا لايك كتير، واعملوا اي تعليق او صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام في التعليقات عشان الفيديو بتاعي يترفع بالله عليكم. بس كده يا بنات، رحت عملت الصلصه بتاعتي، وبعد كده ايه لقيت اللوبيا بتاعتي الحمد لله استوت، غسلتها وصفيتها كده زي ما انتم شايفين وحطيتها في الحله تستوي تكمل سواها في ايه في الصلصه بتاعتها. رحت بعد كده قلت اعمل شويه رز بالشعريه، لقيت شويه الشعريه بتوعتي صغيرين. هل هسكت؟ لا، رحت جبت شويه رز الاول حمصتهم عشان تبقى تدي معاكي الرز حلو، بيبقى الريحه بتاعه الرز المحمصه بتبقى حلوه عكس الشعريه. فانا عن نفسي بقى اكتر من حاجه بحبها الرز اللي هو حبه بحبه. قلت برضو ايه حلوين شويه الشعريه يزودوا معايا الرز، فحمصت شويه الرز كده ونزلت عليهم بشويه الشعريه. دلوقتي ايه هتشوفوها. اهم حاجه دقت اللوبيا بتاعتي كده لقيتها ميززه او محدقه الطماطم بصراحه، فروحت حطيت عليها معلقه ايه سكر، اديتها طعم حلو جدا ظبطت الطعم. معلقه السكر ساعات للصلصه لما بتبقى حادقه شويه بتظبط الطعم. بس يا بنات كده وريتكم بقى التسبيكه، سبتها على جنب تستوي، وبعد كده ابتديت في الرز زي ما انا قلت لكم كده. حطيت الرز الاول يتحمص وبعد كده نزلت بشويه الشعريه بس. وعملت برضو ايه قلت عبيت ما الرز يتحمص كده معايا، ابتديت عملت شويه سلطه حلوين جنب الاكل، عشان يعني كنت عامله مخلل وخلص، فما ينفعش الرز واللوبيا بس، لازم جنبهم شويه سلطه يا شويه مخلل. فانا ما كانش عندي مخلل، عملت شويه سلطه حلوين الحمد لله، وايه سبتهم على جنب لحد ما اخلص الرز. على فكره لما بتعملي السلطه وتجهزيها كده اول حاجه وتحط فيها شويه ملح وتسيبيها تلاقي الصلصه، تلاقي يا ربي السلطه الطماطم بتاعتها بقت حلوه مع البصل اللي انت حطاه مع الفلفل مع الجرجير، بتدي طعم حلو جدا مع الليمون. لكن الناس اللي تقولك لا ما تحطيش الملح الاول الطماطم هتنزل عصاره، العصاره اصلا دي هي اللي بتدي للسلطه حلوه. انا مش عارفه انتوا هتختلفوا معايا في الموضوع ده ولا لا، فاللي بيعمل كده زي يقول لنا في التعليقات يا بنات. تمام، عملت الرز بتاعي كده وخلاص اتحمص الحمد لله والشعريه اتحمرت، نزلت بايه بالشوربه بتاعتها. طبعا الناس اللي في ناس كتيره ما بتعرفش تعمل الرز ولا مقدار الميه. انت بعد ما تحطي الرز بتاعك حطي معلقه كده في النص، لو المعلقه دي جابت اخرها تحطي الميه لحد عندها او الشوربه لحد عندها، ما تكمليش لاكتر من كده عشان ما يعجنش معاكي. تمام، وانتي على حسب لو انتي عامله كوبايتين رز، كوبايتين الرز دول بياخدوا كوبايتين ميه. تمام، وفي على حسب الرزايه، لو في رزايه بتاخد ميه كتير وفي رزايه لا بتبقى حلوه الميه بتاعتها مظبوطه، فانت على حسب الرزايه بتاعتك لو جربتيها وشفتيها هتعرفي دي هتبقى عايزه ميه كتير ولا لا او شوربه كتير ولا لا. تمام، انا كنت طحنه فلفل اسود زي ما انتم شايفين كده، رجعته بقى من الكبه حطيته في البرطمان وحاولت اوضب الدنيا حواليا كده عشان ما يبقاش فيه ايه كركبه، بحيث ان انا ما اخلص الاكل والطبيخ ما يبقاش مثلا ورايا غير البوتاجاز شويه المواعين اللي هنتغدى فيهم، بس ما يبقاش في حواليا كركبه كتير يا بنات. فدي احسن حاجه ان انت اول باول تنظفي حاجتك حواليكي، هتلاقي الدنيا راقت معاكي. وهنا حطيت الزهريه بتاعتي الحلوه اللي كانت عندي من ايام الجواز، فحطيتها قلت لا ده وقتك تعالي بقى ايه نحطك كده قدام الكاميرا عشان تبقى شكلها حلو. قولوا لي ايه رايكم بقى. هنا شويه الرز كانوا طعمهم خرافه، بصوا زي ما انتم شايفين ولا معجنه ولا اي حاجه، مفلفله كل واحده لوحدها والشعريه باينه من الرزايه وكانت حلوه والله يا بنات. هنا بقى طبعا خلاص كانت الساعه 5 والعيال جه، والعيال كانوا قالوا خلاص احنا جعانين يا ماما، وانا كان الاكل استوى خلاص الحمد لله. ابتديت بقى ايه اغرف، عملت لهم الرز وابتديت اغرف لهم الرز وابتديت اغرف لهم ايه الفاصوليا. انا كنت عايزه اسالكم حاجه يا بنات دلوقتي، انا بالنسبه للغساله بتاعتي قبل ما انسى، كان نوع الغساله بتاعتي يونيفرسال، كان فبيقولوا شركه يونيفرسال قفلت،
فانا دلوقتي لما اتصلت بالراجل، الراجل بصراحة ساعتها قال لي ان انا دلوقتي مش موجود في الشركة، بس انا قلت هجيبه لان هو كان عارف طبعا ايه انواع اليونيفرسال وانواع الحاجات بتاعتها. فانا مش عارفة اعمل ايه دلوقتي يا بنات، وهل فعلا شركة يونيفرسال قفلت؟ طب لو قفلت ايه التوكيل اللي خد بعد كده؟ ولا خليني مع الراجل ده اللي هو اصلا كان شغال في الشركة؟ قولوا رأيكم برضو في التعليقات. وهنا كده خلصت الغدا والحمد لله تمت المهمة بنجاح. متنسوش بقى لايك واشتراك للصفحة، واستنوا منه فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.